النهار اللي غادي يغسلوا فيه الوالد درنا فيه شي حوايج اللي ما كيداروش بسبب داكشي اللي كان كيدير فينا. حنا 3 ديال البنات عند بابا وماما. من نهار ولدنا هو محسسنا انه ما كيحملش فينا الشعره، واخا ما كيقولش بفمو ولكن تصرفاته كتبين كثار من داكشي. شحال من مره حصلناه تيقول لماما علاش ما ولدتيش ليا الولد؟ واش انا وجهي وجه البنات؟ واش انا ما مكتبش ليا نجيب انا ولد بحالي بحال الناس، يكون في كتافي ويكون في ظهري؟ كان غيموت ويتسطى ويوصل لذاك النهار. حتى النهار اللي حملت فيه ماما يضرب يقول لها عرفتي الا جبتي لي الولد غنعيشك واحد العيشه عمرك ما شتي بحالها، وحتى من فكره الزوج غنحيدها من بالي، حيت كان كيقول لها غنتزوج عليك وغندير وغنفعل. وفعلا هاد المره ربي ما خيبوش، وكانت ماما حامله بالولد. تسنى ديك المده بفارغ الصبر، بغى غير امتى يشوف عويناتو يهزو بين يديه. وتا حنا كنا فرحانين معاه حيت ما كناش عارفين اش غيوقع لينا من ورا هاد الولد. فعلا زاد على خير، وداكشي اللي كان كيديروا بابا مورا ظهرنا وديك المعامله اللي كانت قدوكا خايبه ولات قادوك، ولا كيجينا فاس وكيقول لنا شوفوا عرفتوا توقع لخوكم شي حاجه انتوما اللي مسؤولين عليه، ممنوع تضرب، ممنوع يطيح، وممنوع يبكي. كنت شوفوا الا مشات اخونا طاح اش كيدوز علينا الوالد. العذاب ديال العذاب. فين كنتو شنو كنتو كديروا؟ شنو هي خدمتكم في الدار؟ اش منك يا عصا، واش منك يا معيور، واش منك يا سبان؟ حاولنا نتعايشوا مع هذا الامر وكنديروا عين ميكا، كنقولوا ما فيها باس. حتى من ماما كل مره كتضرب هوك وتزقل هوك، مره تجي منا مره تجي منه، ولكن هي الاغلبيه مع ولدها. كنا غير شيطات عندهم في الدار، غير زايدين. من الاخر كنا تراسات عند خونا الصغير. مشات ايام وجات ايام، خويا تقريبا في ديك الوقيته ولات عنده شي 15 ولا 16 عام. واحد النهار جالسه انا وخويا تاتي في البيت، كنتعاودوا على واحد المغني كيدير كيفعل، لا تبارك الله عليه، لا زوين لا بوغوس لا. حتى دخل علينا خويا على غفله، قال لنا على من كتدويو؟ قلنا ليه على المغني الفلان فلاني، ورينا تصاور. قال لنا على مغني؟ لا نتوما كنتو كتهضروا على شي راجل، انا سمعتكم بودني وشفتكم بعينيا. هي الفعلات هي التركات هي اللي ما كتسووش، هي اللي ما مربينش. واخا حنا خواتاتو كبار منه كان كيتجرأ ويحط علينا يديه، ولكن هادشي كله من با اللي مضصرو، با اللي مركبو فوق ظهرنا. وجا بابا وعاود لي على هادشي كامل، قال لي رانا حصلتهم تيهضروا على شي راجل. دخلت هو كمل الباهيه، معينا نشرحوا ليه بابا غير تسنى فهمنا. بابا والو، خوكم ما يكذبش عليكم، خوكم كون ما شاف بعينيه وسمع بودنيه ما يقولش الكذوب. منين سلام الله عصا وبرد قلبوا فينا، ناض قال لنا نوضوا طلبوا من خوكم السماحه. الله يهديك بابا، رحنا ما درنا والو، رحنا كبار منه رخصي واحترمنا. قلت لكم ما تزيدوش معايا الهضره قدامي. ودانا حتى لعدو وطلب منه السماحه، مع اننا ما دايرين حتى شي حاجه. كبرنا في هذا الوضع. اللي قال اخويا هي اللي تكون. حنا ما عندنا راي، ما عندنا كلمه، ما عندنا حتى شي حاجه. المخيره ديال خونا والزوينه ديال خونا، الحنان والاهتمام والفلوس كلهم داهم خونا. وحنا اش بقى لينا؟ حتى من ديك الشياطه ما بقاتش. لدرجه واحد النهار مشينا عند بابا قلنا ليه بغينا نتكساو، ما بقى عندنا ما يتلبس. قال لي تكساو؟ مالكم علاش تكساو نتوما بثلاثه؟ مالكم وحده فيكم اللي تنزل تقضى داكشي اللي خاصها وكلكم تلبسوا معاها؟ كسوه وحده وصباط واحد، مالكم على التبدير؟ اش غتصنعوا ليا؟ الكسوه المخيره عند خونا كيلبس غير الماركه. حتى من الطوموبيل دارها لي على 19 عام، وحنا ملي كنقولوا ليه غير فلوس الطاكسي كيقولنا راه الطوبيسات، ولا ما عجبكم الحال سيروا على رجليكم. اصلا هاد المدرسه اش غتجيبوا ليا منها؟ عرفتوا اش غديروا؟ كنا دزتو ريحتو. وفعلا مرتاح حتى جلسنا من المدرسه. وغير خويا مولاي السلطان شد الباك شرا ليه دار وكتب ليه في سميتو. با كان مقتدر ماديا مزيان، كان عنده محلات ديال البيع والشراء، وكان عنده لوزين ديال الخياطه، ولكن خير بانا دا خونا. حنا ما عندناش منه تفرتيته، غير الماكله والشراب فقط لا غير. جلسنا حنا من المدرسه ودا خويا يخدم معاه في المحلات هو شد كلشي اصلا في يديه. ملي كان كيدير شي غلط ولا شي حاجه في الخدمه ماشي هي هذيك، وكيجيو الناس اللي خدامين عندنا كيتشكاو لبابا كيقولوا لي راه ولدك دار ولدك فعل، كتقلب عليهم يقفوا على دارهم هما. لا خصكم تعلموه، لا بشويه عليه، الا غلط راه منكم نتوما اللي ما وريتوهش. لدرجه واحد النهار تسبب في واحد الخساره ماديه وكل شيء طاح على كتاف المسؤول. بابا فهاد اللحظه شبع في داك السيد اللي خدام عنده معيور، خلى فيه غير اللي ينسى. وخا يقول لي راه ولدك هو السبب، ولكن بابا ما تيقش. مشات ايام وجات ايام وبانت الحقيقه، وخويا هو اللي كان السبب في داك العجز المادي اللي وقع لهم. مالوش دار ليه، كعا عليه نهار 24 ساعه، وفي الاخر رجع بحال ما كاينه حتى شي حاجه. وفي نفس الوقت جرى على هذاك السيد، وخا عنده وليدات وعنده مسؤوليه معينه طلبوا فيها بابا حشومه عليك، بابا حشومه عليك. وبابا هضرتنا اصلا تدخل لي هنا وتخرج من الجهه الاخرى. خويا صغرو كامل هو كان كيشوف المعامله ديال با وامي معانا، حتى هو كبر حاقد علينا وبحال زايدين عليه. ومنين
فين كبرنا ولا كيتعامل معنا بكره وحقد لدرجه هو اللي كيحرش بابا علينا. ما تعطيهمش الفلوس غدسترهم، ما تخليهمش يخرجوا باغوا في هاد الزنقه، المدرسه علاش بغاوها. وكيف قلت لكم كلام خويا هو الكبير. بقينا على هذاك الحال حتى النهار اللي ماما غادي تمرض فيه، تقريبا بحال مرضت بالليل ونهار، ما عرفناش اصلا كيفاش طاحت ديك الطيحه. نعست واحد المده طويله في السبيطار، وانا وخواتاتي اللي كنا مقابلينها كنتناوبوا عليها كل وحده تبات معاها نهار. لا بابا لا خويا كانوا مساليين لها، فين وفين ملي كيجي يطلع على شي واحد فيهم. بكثره ماما ما كتسولني على خويا، وليت كنعيط ليه في التليفون وكنطلبو يجي يشوفها، وإلا مشات جا شافها كيكملش معاها حتى 10 ديال الدقائق. كيقول لها نوضي راك زدتي فيه، ما باين عليك كاع حاله المرضى الوالده، نوضي يلاه نمشيو للدار، راه كاع معذبانه معاك. ماما مسكينه ما بقاش كاع كتقدر تهضر معاه، كتشوف فيه وساكته. حتى النهار اللي صافي بحال تقولوا حسات براسها انها قريبه تودع، دورتنا بها حنا البنات وبدات كتبكي وقالت لنا سمحوا لي فضلت عليكم خوكم، سمحوا لي تربيتي اللي خلاتو يتعامل معكم بهذيك الطريقه. والحاجه الوحيده اللي غادي نقول لكم انكم عندكم ثم عندكم وهضروا على حقكم. رباكم غيكتب لخوكم كل شيء وغيخليكم حافو طافو. انا نتوما اللي لقيت في مرضي ولقيت في العجز ديالي، خوكم كنت رامي عليه بزاف ديال الامال بحال ما عرفت فين كان غيوصلني، وللاسف ما لقيتوش بجنبي. انا بغيتكم غير تسمحوا لي، شي حاجه اخرى والو. كنقولوا لا ماما ما ديري في راسك والو، حنا بناتك ومن حقك علينا اننا نكونوا معاك. ما تديش على خونا راهبين لا منحقدوا عليه ما حتى حاجه. ما كناش بغيناها تمشي عامره من جهد. حتى من بابا ما بقاش كيحير في الوالده، ما كيمشيش كاع يشوفها قليل جدا. وانا شحال من مره حصلته كيشد التليفون وتيبقى يهضر بالساعات، من جينا نشوفو لقيناه مع وحده لدرجه ولا تيعير ماما بمرضها وكيقول لها انا صورت معاك في هذه الحياه كامله، خيرها كله وايام اللي دوزت معاه وشبابها كله اللي فناتو وهي كتربينا وهي معاه وهي ضربوا كله في الزيرو. انا هادشي كامل ما قلتوش لماما، مريضه مسكينه ما حيلتها لصحتها ما حيلتها عاد غنزيد عليها انا. شحال مره تنعيطوا لخويا يجيب لنا شي حاجه اللي كانت خاصنا، لا انا ما مساليش لكم، كنقول لها ودي عندك الطوموبيل انت راه دغيا تمشي تقضي وتجي. لا بغيتي تقضي شي حاجه سير، انا ما مساليش لك، راه عطلات الطوبيسات. بقينا على هذيك الحال حتى النهار اللي ماما غتوفى فيه، الله يرحمها ويوسع عليها في هذا النهار. انا الحاجه الوحيده اللي كنت كنقول مشيتي يا امي انتي وخليتينا، داك شويه الحنان اللي كنا كنحسوا به معاك مشى بمره، خليتينا غير الكفر بالله. دابا غيدير فينا ما بغى، تمن الوالد ولا بحال كاين بحال ما كاينش. خويا هو الامر النهي في كل شيء، اللي تقالت الدار واللي ما تقالتش ما دارش. ويا ويننا وكحل عيوننا لا مشينا درنا شي حاجه بلا شوارو. مشات الايام حتى النهار اللي الوالد غادي يجي ويجمعنا، قال لنا شوفوا باش نكونوا واقعيين وواضحين، انا رانا كتبت لخوكم كل شيء. قلت لي ويلي بابا كل شيء كاع؟ وهاد الدار هادي ديال ماما وورث ماما فينا هو؟ انا ما كاين لا ورث ماما لا ولد خالتك، هادشي ديالي وانا اللي كنحكم لما نمشي ولما ما يمشيش. وانتي زيدو انتي وخواتاتك راه غادي ان شاء الله باذن الله غادي نجوجكم وتمشيو ديال رجالتكم. قلت لي ولكن خلي لنا على الاقل غا هاد الدار، الا مشات تتخاصمت شي وحده فينا مع راجلها فين غادي تمشي؟ لا قال لي انت باغا تزوجي مع ولا باغا ترجعي؟ لا هادشي ما عنديش انا. اللي تزوجت تجلس مع راجلها يكون زوين يكون خايب، انا ماشي شغلي فيها. يلا غنزيد نهضر كلمه اخرى ويقول لي شكون بعدا قتلتوني وهذا لا. انا قال لي اللي ما لاقي ما ندير، اللي جالس داير لكم القيمه والشان وجالس كنتحدث معاكم. قلت لكم هادشي لخوكم يعني لخوكم، كلمه ما تعاودش. يعني نوضي تهزيتي ويا سيروا لبيتكم ولا شوفوا واش ديروا. واش غادي نقول لكم، فعلا زوج خواتاتي دار لهم واحد الزويجات بحال ما تيعرفهمش بحال ماشي بناتو. اللي جا كيهضر فيهم كيقول ليه سلعتك ونوض، كيصيفطهم بويليزا اللي فيها دوك الشريطات اللي شاري ليهم في هذه المده كامله. لا عرس تمن العريس ما كيسولش عليه ما كيسولش على عائلته، باغي غير يتفك. انا اللي بقيت حيت فيما كانوا كيجيبوا لي شي راجل كنت كنعرف كيفاش ندير حتى كندريب ليه الامور وكنخليه يطفش. بقيت على هذاك الحال حتى الوالد مرض واحد المرضى خايبه، ما بقى في حالته ما يتشاف، ولات واحد الحاله يرثى لها. الله يسر له لي كتب على شي حد تمن البول حاشاكم ولا يبول في حوايجه، انا اللي كنبدل ليه. هو اغلبيه الوقت انا، حيت خواتاتي تزوجوا كل وحده مقابله فيها راجلها وولادها. اصلا خواتاتي ما بقاوش كيحملوا في باش الشعره من نهار كتب لخويا داكشي، ولاو كيتهربوا واخا ما يكون عندهم ما يدار يقول لك عندنا ما يدار. انا اللي لبست كل شيء، انا اللي صقعت الايام نحضر لامي ونحضر لبا. كنا نضلوا ندعيو على بو خويا بجوج حيت هو اللي دستروا علينا ودار لي ديك الحاله وحرمنا من حقنا اللي هو ورث ماما. باقي كنعقل واحد النهار جلست انا وبا بحال هكا كنهضروا وقلت ليه الوالد هادشي اللي درتي فيه راه ماشي معقول. الوالد شحال قدك
واش باقي غدوز اكثر من اللي فات؟ مني غتقابل وجه كريم اش غتقول ليه؟ الوالد راه نهار الله يحفظ له لي كتب الا مشيتي تتوفيتي راه خونا غيجري علينا الزنقه. با هنا داك الجهد شويه الجهد اللي بقى عنده بدا يغوت عليا وقال لي نتوما اللي ما كتحملوش، هو ما عمرو يدير لكم هذا الشيء، ولدي ما عمرو يدير شي حاجه اللي انا ما نبغيهاش، وكي قلت لكم هاد الهضره ما تسعودش، ولا باقا هاد الهضره عاودتيها ليا ما انت بنتي ما انا باك. انا اي حاجه كنت كنديرها معاه على وجه الله سبحانه وتعالى، وما لا جات عليا انا ما نشوفش فيه حتى الشوفه، حيت انا عارفه نهار غادي يتوكل عند الله اول حاجه غيدير اخويا هو غيجري علينا. مشات ايام وجات ايام، توفى الوالد، عيطت على خواتاتي وخويا علمتهم قلت لهم راه الوالد الله يرحمه راه توفى. خواتاتي جاو كيجريو، اما خويا كانش مسالي، كان في الخدمه، حنا اللي تكلفنا بكل شيء، جبنا السيد اللي غادي يغسلو، جبنا المهم حنا اللي كنا بكل شيء. منين سال داك السيد وغسلو وكفنو وقادو دخلت عليه انا وخواتاتي، قلنا لي عافاك خلينا نهضروا مع الوالد شويه، خلينا نتوادعوا معاه. فعلا غير خرج وحنا طرقنا الباب، انا مشيت وقفت ليه عند راسو وتحنيت حدا ودنيه وقلت لي حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، وفي هاد الشيء اللي درتي فينا خليتينا الوالد حافو طافو. انا وخواتاتي ما مسامحينكش، عمرنا غنسامحوك، غناخذوا حقنا منك ان شاء الله في الاخره، كون على يقين. ظلمتينا وعيشتينا العذاب وحنا ما كنحملوش فيك الشعره، وغنبقاو عمرنا كامل وحنا كندعيو عليك. الناس يديروا الولد الصالح باش يدعي ليهم حياته كامله، وانت درتينا حنا اللي غنبقاو ندعيو عليك حياتنا كامله. وخلي داك ولدك الكافر بالله هو اللي يدعي لك، داك ولدك اللي باقي لدابا باقي ما جاش، ومخلينا حنا اللي مكفلين بهادشي كامل. ما نكذبش عليكم، واخا هو كان ميت قدامي كنت كنحس انه بحال كيسمعني. بردت قلبي انا وخواتاتي مزيان وخرجنا من البيت، تما لقينا خويا وصل وجاي وشاد التليفون وكيضحك وما على بالوش بحال ما عندناش الموت. وصلنا الوالد المتواه الاخير، وهنا بقيت غير انا وخويا الراس في الراس في الدار، ولا يضروا ويقول لي شوفي انت راه غادي نجيب لك راجل غنجوجك ونتهنى، انا اصلا طالع ليا الدم وراه حتى انا باغي نتزوج، انا مابقاش مقابلك لا انت ولا خواتاتك. فعلا جاب لي واحد وزوجني به حيت ما عندي ما غادي نقدر ندير. جلسنا تعينا وانا وخواتاتي وتجرأنا ومشينا حتى لعندو، قلنا لي هادشي اللي كدير فيه راه ما يبغي لا ربي لا عبدو، حنا عندنا هادشي كامل بالحياه مخليه لينا با امي وما واخدينش منه السنتيم، هما راه مشاو عند ربي غادي يتكلف بيهم، وتنتا الا ما درتيش معنا حل راه غيجي وقتك وغادي تخلص. هنا خويا بداك التعجريف وبداك التكبر اللي مربي الوالد علينا ناض بغا قال لك يقلب علينا الطابله وبدا كيغوت وقال لك ما كتسالوني حتى حاجه، اللي في جهدكم ديروه ولا عندكم شي حاجه راه المخزن. صافي هذيك هي الاخر لينا مع خونا، غسلنا ايدينا منه بمعنى الكلمه واستعوضنا الله في داكشي كامل ديالنا، ولكن راه ما خاصو بها فدعه. فيما تنسجد تندعي عليه من قلبي الصافي، لدرجه ان اختي مشات سحرت لي بقوه الحقد اللي فيها وقالت لك والله لا طفرو والله لا بقات لي شي ريال، وهي حالفه حتى توصلوا للفراش. ما عيت فكنقول لها خليه منه اللي خلقه، خليه منه اللي خلقه، اختي والو اللي في راسها في راسها. فعلا خويا مشى جاب واحد خيتي مطلقه ومجوجه 3 ديال المرات قبل منه ما كتولدش، تزوج بها وهو فرحان وسكنها في دار والدينا اللي طلبتها ليه، واخا ما عرفتش تكون يحضرها لها فوق الطابله، كانت دايره بحال الخاتم في صباحها، حتى سيزاتو دات ليه اللي قدامه اللي وراه، خلاتو حافو طافو، باع الدار ديال والدينا، باع الحوانت، لوزين ديال الخياطه مشى في السيزي، وحنا ديك العافيه جالسه لنا في قلبنا، كنشوفو هكاك في رزقنا كيضيعوا، حنا ما قادين ما نديرو، لقينا ما نديرو، واخا هكاك ربي ما خيبناش في ديك الفتره. ورجالت خواتاتي قبل كانوا ما كيتعاملوش معاهم مزيان، الحمد لله بدلوا المعامله ديالهم معاهم وربي يسر ليهم في خداميهم، وانا راجلي ما كنت لاقيه مع حتى شي مشكل، كان مقتدر ماديا، حمدنا ربي وشكرنا اننا عمرنا ما احتاجينا ليه ولا مشينا دقينا بابه، حتى النهار اللي غتجينا اخبارو انه مريض وشاد الفراش، هادشي بطبيعه الحال من بعد ما صفاها لكل شيء. حتى جاو عندنا الناس وقالوا لنا خوكم راه مريض وراه حالته يرثى لها، من سولنا عليه لقينا عنده الله ينجيكم وينجينا مرض السرطان، ما خلا من صيفط لينا، ما خلا شكون جا هضر معانا، حشومه خوكم ولد امكم وباكم دار الغلط وراس من بعداش تخسر اللي قدامه واللي وراه عاد جا عندنا اعترف بينا رحنا خواتاتو. انا خواتاتي كنا كنكرهوه ما كنحملوش فيه الشعره ويموت ولا يقعد الى جهنم وبئس المصير. واش نكذب على قلبي ونقول لكم شي حاجه اخرى من غير هذا الشيء؟ الحاجه الوحيده اللي عندنا مع داك خونا هو داك الحقد والشر، شي حاجه اخرى نهائيا. يموت يعيش هو حر، حتى دابا عاد بغى يعترف بينا
تا ولا محفحف. بعض المرات كنكون جالسه وكنقول ياك ما ظلمتو، ولكن لا ملي كنتفكر داكشي اللي دوز علينا كنقول لي في خاطري الله يعطيك ويزيدك ويعيدك. ما عرفتش واش هاد الافكار اللي عندي خصها تكون او لا انا زدت فيه، الله اعلم. الحاجه الوحيده اللي بغيت نقول لكم انني هذاك خويا انا كنكرهو.